نقول لك حاجة، كلش راهو باين درك. التصاور تاعهم عندنا، الدواسه كلهم عندنا، وقت تيرا درك. الو، تحياتنا الرايس. ريح تما، هاي هذيك هي طريقه، ما تبوجيش من تما حتى تلقاه. ماشي مشكل، القضية هذيك وبعثتها لك مع سامية. او عيطت له، واش مديت له؟ 300. هاي صاي، او عيط لسعد او يسنى فيهم في ال rez-de-chaussée. او روح بال moto تاعك، قول منا على ساعة ولا يوصل عند سعد. بقى تما، لازم تلقى ال jeune هذاك وتفهم عليه. هيا d'accord، صح. فرس صوالحك مع هذاك السيد؟ ما بيناش، تلاقينا وتفاهمنا، بصح حسيتو يتمسخر بيا، واقيلا نستعمل معاه القوة وصاي. لا اخويا مالك، هاي اللي قلك تتبعه دروك وراه داسها على بالك، دروك راه خايف على روحه هو. وين تبعوها موسكا يرحم باباك، وين تبعو؟ التليفون تاعو ديما مبلع، زيد ما ولا ما يبانش خلاص، وين تبعو؟ خليك من هاد الصوالح صاحبي، راك كبير دروك، خليك من الصوالح تاع المشاكل وكاع. الا باغي دير راسك في راسي صاحبي، راه كاين équipage رانا واجدين. الا باغي دير كيما قلت لك السيمانة هادي نقلعو ان شاء الله. يا درا شنو قلت انت؟ اها موسكا، لازمني الدراهم هنايا، مانيش دايرها في بالي درك. هيا شوف صاحبي شنو واش باغي نقول لك، انا صاي درتها في راسي، ولا ما عندكش غادي تقلع معايا. يا درا normal صاحبي، كاع ما تخممش في هاد الصوالح. ربي يسترك موسكا، مانيش واجد. كاش ما تعرف كاش واحد يريقل لي GPS صاحبي؟ GPS انا نريقلها لك. اودي لا صاحبي مالك، اودي شوف لنا كاش واحد يحصيلها صاحبي، خلصها كاع ما كاش مشكل، normal. وقتاش معولين نديماريو ان شاء الله؟ انا نقول هاد السيمانة ان شاء الله نقلعو خويا شنو، على الله ما نعرف. كيفا؟ واش درنا؟ ما لقيتهاش. شوف كاش واحد لقاها وداها. يقول لنا فين هي، روحوا حنا نجيبوها اخويا. يروحوا تحت القنطرة اللي في الشعبة تحوسوا عليها. اسمع انت وتشري في البلاد روحك على بالك. روح ربي يسهل، روح. انا مشغول سامحني. السلام عليكم. وماذا بيكم ما تزيدوش تدوروا بيا خلاص. اسمع ال moto تاع الشينواي جاية مركبين فيها زوجه. اروح تشوفها وصاي تبعني. واش كش ما بان؟ ال moto تاع الشينواي جاية مركبين فيها زوج، قيل رايحين عند سعد. لل quartier هذا هام ليك هم جاو. هيا démarrer. احنا وحده الدار. اسمع، عيط له قول له يخرج لينا. واش راكم ديروا هنا؟ باش نوصل الطفل برك. روح روح بعد من قدامي. هو هنا وهرب. الو وينك يا باديس؟ اروح بالزربه مطيحوا عليا. أنا في الغابة، أنا جيت قنطرة. ما نبعث واحد. ليه؟ لازم تكمل معايا l'affaire هادي. Quelle affaire؟ انت وجماعتك تبروتيجيو لي سعد حتى يوصل للمقصود. راح نبعث مع quantité نتاع مرجان، وتاني ما تخلي حتى واحد يقدم ليا ولا يشك فيا. حتى توصل السلعة لماليا. كيفاش par exemple؟ الرشوة منه وانت ترشي حتى توصل. اسمح لي يا عباس، طلبات نتاعك بزاف، انا ما عنديش ستيلو باش نكتبهم. خدمت من باباك بزاف الله يرحمه، mais jamais حسيت بال danger الا معاك. C'est pas la peine تجبد لي l'affaire تاع l'évasion. سعد انت هربتو ماشي انا. OK mais attention، واش ال bénéfice تاعي انا؟ المهم عندك 50% من l'affaire هادي. كاينه حاجة نتفاهموا عليها. في حال حكمتني الشرطة رايحين ناكلو انا وياك من كاميله وحده. عندك 50% من l'affaire تاع المرجان. واش قلت؟ OK d'accord, mais je te serre pas la main. حتى انا ما نصافحش واحد سبق مصلحته على مصلحة بلادو. أوجه واش نسيتنا واقيلا؟ يا اخي تفاهمنا على كلش البارح. ما تفاهمنا ما والو. انت حبيت تهفني، درت معايا الحيلة، انا تاني ندير معاك الحيلة. اسمع، حنا جيناك بظرافه ما حبيناش نتعبوك. واش من ظرافه؟ زعما جايين تخوفوني ولا كيفه؟ روحوا حوسوا عليها. يا الكابا تاع السيد فيها كواغطو، جيبها لنا يرحم والديك. هبط يديك واهدر، واش دخلني فيكم انا؟ حبيت تبعتوني على راسي؟ انت ما تفهمش وحب تجيبها في روحك. هبط يدك واهدر، انا ثاني من اليوم على بالي واش ندير. واش تضربني؟ ما تقدرش. واش راح دير؟ انت وبيتك.